رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا. وإلى مدين أخاهم شعيبا. شعيبا. وإلى مدين أخاهم شعيبا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ولا تنقصوا المكيال والميزان. ولا تنقصوا المكيال والميزان. إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم. وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ. وما قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا. أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء. أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء. إنك لأنت الحليم الرشيد. إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة
ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه फिर से वमा إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد وما قوم واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول ما نفقه كثيرا نفقه है हाँ पे क्या है फिर से पढ़ें قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز फिर से ولولا رهطك
عزيز بعزيز قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه फिर से पढ़ें واتخذتموه وراءكم ظهريا واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب إني हमजा को हमजा ही पढ़ें फिर से पढ़ें वरतक़िबू फिर से ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين
فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة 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 بئس الرفد المرفود بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وما زادوهم غير تتبيب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.